شفتي فاضل؟ هي بعد ما تموتين ما طول شفتي فاضل بعد. اشتكي عليه، بس خلنا نشوف شو اسمه علاوي، شلون هذا اشتكي عليه. زينب بنت الديوانية ترد على هذا الشخص اللي ادعى انه هو فاضل زوج زينب، والحقيقة هذا الشخص ومو هو فاضل الحقيقي. هذا الشخص حب يصعد ترند براس زينب ونجح بهذا الشيء، وهسه زينب راح ترفع عليه قضية. ادري انت متوازي تورط نفسك. لا، وقل هذا شلون اشتكي عليه، مو فاضل صدقني، خو قل للشن لا فاضل ولا هاي، شو خايفة ذا هاي، خو قل شني يابا هو اشتكي عليه، بس خلنا نشوف شو اسمه علاوي، شلون هذا اشتكي عليه. خل المحامي علي نجيب عنده وكالة من عندي. رندا، هذا واحد ناشر يقول انا هاي زينب كنت مقعدها هنا وانا ابو بشيشين. اي، هذا صوتي نفس صوت صديق. لا يا معودة، هذا شوي احلى من فاضل، ترى فاضل اسمر حيل. لا، يلعب النفس صدقين. صدقي اكشف، يعني هو مو حلو بس اكشف من فاضل، فاضل حيل اسمر ترى. هي اسود. اي ها. ايش عجبك فاضلتي؟ بس تو افهم وين مو. بويا سدعوا فيه ها رندا، زين هو مو كان ما ناشر هيجي، اذا هيجي كاتلهم كل ساعة واحد جايني يقول انا ابو بشيشين، كان ما يودون نفقه لبشيشين، ما يودون لهم بطانيه لبشيشين. فرضا هسه هو مو يقول انا ابو بشيشين، تدور طش الوادم. بس صوت انا. بس المحامي قال اشتكي عليه، قال له سكتين احسن، خلنا اشتكي عليه، ارقع بدعوه. شو تقولن بنات؟ ارقع بدعوه؟ يعني جاي يسوي على اساس هو زوج اسمه. اي، يعتبر ما اعرف، يعتبر قذف، ما ادري شو يسمونه، خلنا نرقع بدعوه. هو. وين المحامي؟ شو تعطيني؟ ايه. من هو؟ ايش مدري خيا، ما اعرف انه. واذا نزل بعد فيديو. لا، خلينا نرقع بدعوه، ايش بيك؟ لا، okay، خطير. ايش عندنا احنا؟ كل شيء ما عندنا، وش مو انا امشي بيها، المحامي يمشي بيها، انا ما امشي بيها. okay. المحامي يمشي بيها، عنده وكاله من عندي. هو اكيد راح يشوف.